السلام عليكم. اليوم ان شاء الله وصفة القلب اللوز. الوصفة هذه درتها عندي شحال في الفيسبوك، يعني الفيديو الثانية تاعي في الفيسبوك، ما درتهاش في اليوتيوب، نسيت. نديرها لكم اليوم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا المقادير راهي مكتوبة بالعربية والفرنسية. اول حاجة ديروها، راح تتسائلوا على السميد، نوعية السميد. السميد ديروا تشيشه ولا ديروا السميد الخشين كامل، الخشين كامل. القلب اللوز يعني كي تقسموا هذيك الحبة هذيك راح تلقاو السميد باين ماشي معجن. Bon، نبداو بالسميد مخلط مع السكر. C'est très simple، يعني وصفه سهلة بزاف. الكاس اللي كيلتو به ولا الطاس اللي تكيلو به السميد والسكر وكلش، نكيلو به كاع المقادير. هنا هذا هو الكاس اللي كيلت به انايا السميد والسكر، راح نزيد له الكيله هذيك تاع الزيت. هنايا شوفوا نخلطوا مليح كيما المقروط، كيما حتى العجينة تاعنا ولا السميد تاعنا يتشمخ مليح بالزيت، يتشمخ vraiment مليح، يعني كيما المقروط. هنايا de préférence تخليوه la nuit كامل، يعني ليلة كاملة. ولا ما قدرتوش وكنتم مزروبين عليكم غير ديروا يعني زوج سوايع يكفوا، معليش. هنايا راني زدت انايا كاس تاع حليب ولا لبن، كان خلل في الفيديو، وزدت المزهر، كاس تاع المزهر. يعني هنا بعد ما خليته يريح زوج سوايع باش درت له الحليب ولا اللبن ودرت له المزهر. هنا نكملو نخلطو، ما نعجنوش، ها ما نعجنوش، نديرو المزهر fur et à mesure، يعني تدريجيا. نكملو الكيله هذيك. هنايا لو كان درتو سميد moyen، يعني انا سييتو بسميد moyen، يجيكم شوية معجن داخل. ديروا تشيشه، ديروا يعني grosse، يعني la semoule grosse. Voilà، كملوا خلطوا، كملوا نخلطوا. بعد ما تكملوا، يعني ما كملتوا تخلطوا كلش، وجدوا سنيوه كما راكم تشوفوا مدورة، ندهنوها بسمن ولا زبدة، ونحطوا الخليط تاعنا تاع القلب اللوز. هنايا نسويو bien يعني الفوق، نرجعوه يعني vraiment plat، ما تعبزوش، ها faut aplatir يعني tout doucement. من بعد تقطعوا des carrés، بصح ما تلحقوش الموس حتى le fond، يعني قسموا غير superficiel، غير من الفوق. Voilà، نخليوه يريح شوية ونروح نوجدو الشربات تاعنا. هنا الشربات، الكاس اللي كيلتو به السميد وكيلتو به كلش هو اللي نديرو به الشربات، هو اللي نكيلو به السكر، وهو اللي نكيلو به الماء. المقادير راهي مكتوبة في اول فيديو تاع قلب اللوز وتاع الشربات. هنا الشربات بعد ما درنا السكر ودرنا الماء، نحركو شوية باش يتخلط هذاك السكر، ونزيدو نزيدو كمية تاع المزهر. هنا الشربات خلطوه بالمغرفه مليح مليح باش يذوب شوية السكر، وحطوه يغلي 10 minutes، un quart d'heure maximum. هنايا بعد ما يطيب القلب اللوز تاعنا، القلب اللوز تاعنا نحطوه يطيب من التحت، كي les côtés نصيبوهم حمارو، نشعلوا له من الفوق. هنايا نص الكمية تاع الشربات نسقيو بها القلب اللوز، نرجعوه للكوشه سخونة طافية يشرب هذاك الشربات، وعاودوا خرجوه كما يكملوا له الكمية اللي قعدت. هنايا بعد ما تدخلوه الفرن سخون ويشرب هذاك الشربات، عاودوا خرجوه، عوموا كاع القلب اللوز تاعكم بالشربات، ما تخافوش. هنا لازم vraiment يتغطى bien، كملوا كاع الشربات، ما تقولوش نخلوه شوية ولا راه عايم ولا يجي متشخشخ بزاف. هنا ما تخافوش، خلوه بلا عقل ولا بعقلو يشرب، ومن بعد قسموه هكذا كما راكم تشوفوا في الفيديو. راني ندير بشوية، من بعد نكمل la quantité اللي قعدت لي كامل. الفرن هنايا 180 درجه، يعني يكون الفرن متوسط. ما تزيدولوش حتى يتحرق لكم وما يطيبش. هاولي كي قطعته كيما راكم تشوفوا، السنيوه راهي مازالها بالشربات. هذا هو الاصل تاع قلب اللوز، السنيوه تكون مازالها بالشربات. راح نقسمو قدامكم وتشوفوه كيفاه معسل بزاف، خفيف ورطب. هنا كما قلت لكم خيروا نوعية تاع السميد الخشينه كامل، تخيروه moyen راح يجيكم معجن. يعطيكم الصحه، نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. ما عليا الا نقول لكم واش نقولوا؟ bye bye. هيا bye bye، سلام. سلام.